قصيدات ملاذك وملجاك سجينة حبك. مقيدة أنا بحبك، مكبلة أنا بغرامك، سجينة هواك، سجن الهوى والعشق معذبتك أنا. تراودني أفكار الحرية عندما أختلج فيك، تزورني أحلام الوردية عندما أختلج فيك. يا معذبي يا قاتلي باسم السلوان، يا مسكني يا ملاذي باسم النسيان. أحمل وسادتي وأنام نوم الموتى لأنساك، أحمل ذكرياتي وأنام نوم الحطام لأنساك. فقد أشعلت الصور جمرا ونيرانا لأنساك. تتسم لي في مخيلتي كأمواج تلطم عبر صخور البحار. أنا هكذا كصخر، ورغم ذلك تأتيني فيحن ذلك القلب فتنفجر كل المشاعر. سرقك مني الغياب ولفادك العتاب، سرقك مني الغياب ولفادك العتاب. ها هو القلب لك خاضع ومنهي مأمور بين يداك، والاسم محفور ومحفوظ بين عيناك. تلعب بيك العصفور الطائر بين الأحلام، وعلى جفن العيون ترتسم ابتساماتي بين شفتاك. تسألني وتقول ما بي؟ ما الذي تغير بمحبوبتي؟ لم يغيرني أحد ولا أحد يغيرني عنه، فبرغم الغياب وبرغم العتاب لازلت في حبك أهواك، ولازلت في عشقك أتنفسك أنفاس. لازلت في حبك أهواك، ولازلت ألملم أنفاسي عبر هجراك. الصمت عنواني والصدر كله آلامي، ولا يشفى إلا بذكراك. فالقلب ما عاد تعنيه كل المشاعر إلا بلقياك، والعين ما عاد تغريها كل الأماني إلا باحتواك. أضحك وأبتسم للدنيا وأخفي أحزاني، وتصير نظرات حزني هي لساني. فالقلم تعب من كتابة الآهات، والقلم لا يتوقف إلا برؤياك، ولا تشبع النفس إلا بلقياك. ترى من السجين هنا؟ لا أعلم إن كنت أنا حقا سجينة هواك، أم أنت سجين عشقي لك. هي نفسها ذات معنى واحد، وهو أني ملاذك وملجاك. مقيدة أنا بحبك، مكبلة أنا بغرامك، سجينة هواك. مقيدة أنا بحبك، مكبلة أنا بغرامك، سجينة هواك. سلامتكم.